سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الوصفه جديده كنحتاجوها حنا الكبار والصغار في هذا البرد. شكون اي واحد منا كيضربوا البرد، وكنبقاو نقلبوا على وصفات، هذه كتوافقنا هذه ما كتوافقناش، وغادي حتى كنلقاو اللي كنطيحوا عليها. انا جبت لكم اليوم واحد الوصفه معتمده لدي، انها زوينه كتليق للبرد للكبار والصغار. هذه الوصفه بسيطه وبمكونات بسيطه، كنحتاجوا فيها غير الثوم وزيت الزيتون. دابا غنعطيكم الطريقه كيفاش تستعملوا هذه الوصفه. كتاخذي، غنعطيكم بالعبار، كناخذوا 50 غرام ثومه حمراء بقشورها، وكنوضعوها في قرعه ديال الزاج. هذيك القرعه ديال الزاج كنضيفوا عليها 4 لتر ديال زيت الزيتون. غنعاود لكم باش تثبتوا المسائل معايا. كناخذوا 50 غرام ديال الثومه حمراء بقشورها، كنوضعوها في قرعه ديال الزاج، اي قرعه، المهم هذيك القرعه كتهز تقريبا 4 اطرو ديال زيت الزيتون، وكنكبوا عليها ملي كنخلطوهم ديك الثوم وزيت الزيتون. كنغلقوا القرعه مزيان، من بعد كنلويوها بابي الومنيوم، يعني كنغطيو القرعه كامله بابي الومنيوم، وكنخليوها مده اسبوع في مكان مظلم، يعني ما كيتعرضش للضوء بزاف، يا اما بلاكار ديال الكوزينه، المهم في اي مكان اللي ما كيتعرضش للاشعه بزاف. من بعد داك الاسبوع كنوليو نستعملوها للكحبه، سواء الكبار سواء الصغار. المهم هذه راه وصفه مجربه واكيد غتعجبكم. الا عجبكم هذا الفيديو كنتمناو ديروا لي لايك ديالكم، وما تنسوش تضغطوا لي على الاشتراك ديالكم، وشكرا. اذا كان عندكم اي استفسار او تساؤل انا راه الاشاره، ومع السلامه.